تصور معايا المشهد ده كده يا صديقي. الفوضى بتعم سوريا كلها بعد هروب بشار الأسد، وكل القوى بتتحرك بسرعة علشان تملى الفراغ اللي سابه. ووسط ده كله في اسم بيظهر وبيثير جدل كبير: أبو محمد الجولاني، الراجل اللي بدأ حياته كزعيم لتنظيم متشدد النهاردة بيحاول يغير صورته تماما ويقدم نفسه كزعيم وطني قادر على إنقاذ سوريا من الفوضى. هل هيقدر يتحول من شخصية منبوذة دوليا لقائد سياسي مقبول؟ وهل الطريق لده هيكون سهل ولا مليان تنازلات؟ الأول خلينا نطرح كام سؤال ونجاوب عليهم مع بعض. السؤال الأول: مين هو أبو محمد الجولاني؟ السؤال الثاني: هل فعلا ممكن أبو محمد الجولاني يبقى رئيس سوريا؟ السؤال الثالث: هل التحولات اللي بيعملها دي حقيقية ولا مجرد تكتيك لتحسين صورته؟ السؤال الرابع والأخير: إزاي ممكن يبقى تركيا وإسرائيل لاعبين أساسيين في دعم طموحات أبو محمد الجولاني؟ حكايات عمر. أصل الحكايات: لا تكن ضيفا، كن جزءا من العائلة. الاسم الحقيقي أحمد حسين الشرع، اتولد سنة 1981، واختلفت الأقوال ما بين إنه من مواليد دمشق واللي قالوا عن نفسه إن هو من مواليد السعودية. بالنسبة لدراسته فاختلفت الآراء ما بين كلية الطب وكلية الإعلام، وحتى على صفحته على ويكيبيديا ما جابتش سيرة عن الموضوع ده خالص. وبدأ الدراسة في جامعة دمشق، لكنه سابها في بداياته علشان يلتحق بالجماعات المسلحة في العراق بعد الغزو الأمريكي سنة 2003. بالنسبة لبدايته العسكرية فهو بدأ مع تنظيم القاعدة تحت قيادة أبو مصعب الزرقاوي في العراق. بعد كده رجع سوريا في 2011 مع بداية الثورة السورية، وكان ليه دور كبير جدا في تأسيس جبهة النصرة، الفرع السوري لتنظيم القاعدة. سنة 2016 قرر ينفصل عن تنظيم القاعدة ويأسس هيئة تحرير الشام. الخطوة دي كانت محاولة منه إنه يبعد عن صورة التطرف ويقدم نفسه كقائد وطني مستقل. من هنا بدأ يظهر كشخصية سياسية أكثر منها عسكرية، وبدأ يركز على السيطرة على إدلب وتحسين الخدمات هناك. ودلوقتي هنجاوب على السؤال الثاني، وهو إنه إزاي بيحاول يغير صورته. أولا عن طريق الظهور الإعلامي. حصل تحول تكتيكي في استراتيجية الجولاني، فمحمد الجولاني اللي كان في وقت من الأوقات قائد للتطرف والجهاد العالمي بدأ يغير صورته بشكل كبير. تخلى عن خطاب القاعدة والجهاد العالمي وبدأ يقدم نفسه كزعيم محلي همه الأول والأخير مصلحة الشعب السوري. في الفترة الأخيرة ركز على تحسين علاقاته مع المجتمعات المحلية في إدلب، وقدم نفسه كحامل الاستقرار هناك. في آخر لقاء ليه مع قناة CNN ظهر أبو محمد الجولاني بزي مدني بدل اللبس العسكري المعتاد، وركز في كلامه على انه مش مجرد قائد لميليشيا مسلحة، ولكنه قائد عنده رؤية لمستقبل سوريا. قال نصا: احنا مش بنسعى الحرب، احنا بنسعى لاستقرار سوريا. هدفنا دلوقتي هو بناء دولة لكل السوريين مش بس للناس اللي في إدلب. وبدأ يركز على تحسين الخدمات في المستشفيات والمدارس والبنية التحتية في المناطق اللي تحت سيطرته. بيحاول يكسب تأييد السكان المحليين من خلال توفير حياة أفضل ليهم بعيد عن القصف والحرب. وبدأ يبعد عن الخطاب الديني المتطرف اللي كان بيستخدمه أثناء ما كان موجود في جبهة النصرة، وبيحاول يقدم نفسه كزعيم وطني قادر على توحيد كل السوريين بغض النظر عن خلفياتهم الدينية والسياسية. بيحاول يفتح قنوات اتصال مع أمريكا وأوروبا، وبيعرض نفسه كحليف محتمل ضد إيران والجماعات المتطرفة الثانية. وفي نفس الوقت بيحافظ على علاقة متوازنة مع تركيا اللي ليها نفوذ كبير جدا في إدلب. ومجرد ما دخل دمشق عزل رئيس الوزراء اللي كان أيام بشار، وقام بتعيين المهندس محمد البشير رئيس للوزراء، وهو كان أحد الوزراء في الحكومة الموازية هيئة تحرير الشام من مواليد جبل الزاوية بإدلب. طب يا ترى إيه هو موقف القوى الدولية والعربية منه؟ أولا أمريكا، الإدارة السابقة صنفت هيئة تحرير الشام كمنظمة إرهابية، لكن الجولاني بيحاول يغير المعادلة دي من خلال تقديم نفسه كحليف محتمل ضد إيران. أما بقى بالنسبة للإدارة الحالية فترامب ممكن يشوف في فرصة لتقليل نفوذ إيران في سوريا، وبالفعل الإدارة الأمريكية صرحت إنها بتدرس رفع اسم هيئة تحرير الشام من قوائم الإرهاب. تاني حاجة بقى روسيا شايفة إن الجولاني تهديد مباشر لمصالحها في سوريا، ولو حاول إن هو يوسع نفوذه بره إدلب مش هتتردد إنها تصعد عسكريا ضده. لكن الجولاني صرح إنه مش هيتعرض للقواعد العسكرية اللي موجودة في سوريا واللي تخص روسيا. أما بالنسبة لتركيا فتركيا هي اللاعب الأساسي في كل اللعبة اللي بتحصل دي، وهي اللي بتدعم الجولاني دعم غير مباشر علشان ما تصطدمش بروسيا، وفي نفس الوقت تقدر إن هي تحقق مصالحها في سوريا. ثالثا بقى إيران.
إيران شايفة إن الجولاني عدو لدود ليها بسبب موقفه العدائي تجاه الميليشيات المدعومة منها، وسقوط نظام الأسد ممكن يخلي إيران تصعد المواجهة مع هيئة تحرير الشام. أما بالنسبة بقى للدول العربية، فمعظم الدول العربية شايفة إن الجولاني شخصية متطرفة وصعب جدا إنه يحصل على دعم رسمي منها، لكن لو قدر يثبت إنه قادر على تحقيق استقرار حقيقي فأكيد بعض الدول هتراجع موقفها ده. طب إيه هي السيناريوهات المحتملة للقصة دي؟ أول سيناريو معانا محمد الجولاني رئيس سوريا، لو قدر يكسب دعم دولي كافي ممكن يظهر كخيار مقبول لرئاسة سوريا. هيحتاج يقدم تنازلات كبيرة جدا زي التخلي عن هيئة تحرير الشام كقوة عسكرية وتحويلها لحزب سياسي، والراجل بالفعل وعد بده. السيناريو الثاني تصعيد عسكري شامل، وهو إن فشل في إقناع القوى الدولية بدعمه فممكن يواجه تصعيد عسكري من روسيا وإيران وحتى أمريكا، وده ممكن يؤدي لانهيار إدلب بالكامل. السيناريو الثالث استقرار محدود، وهو لو قدر ان هو يحافظ على الوضع في إدلب بدون تصعيد فممكن يثبت نفسه كقوة سياسية وعسكرية مستقرة. طب ايه هو موقف الاطراف المعنية بالازمة والصراع السوري؟ اول حاجة الموقف العربي زي مصر والجزائر واللي كانوا داعمين للنظام السوري السابق، شايفين ان الجولاني بيهدد وحدة سوريا ووجوده في إدلب بيطول امد الازمة، وكانوا شايفين ان اي قوة معارضة للنظام السوري هي امتداد للفوضى. طب ايه هو التصرف المحتمل من الدول دي؟ التصرف المحتمل هو دعم أي قيادة سياسية وعسكرية من النظام السابق أو أي قوة معارضة تانية لإضعافه، والتنسيق مع روسيا وإيران لضمان القضاء على نفوذ الجولاني. طب إيه هو موقف السعودية والإمارات من الجولاني؟ السعودية والإمارات شايفين إن الجولاني تهديد مستقبلي خصوصا لو فضل مسيطر على إدلب، والإمارات شايفة إنه امتداد للتنظيمات المتطرفة اللي لازم يتم القضاء عليها. طب إيه هو التصرف المحتمل من الدول دي؟ التصرف المحتمل هو الضغط على المجتمع الدولي لعدم الاعتراف بيه ودعم قوة تانية لإضعافه. أما بالنسبة لقطر واللي كان ليها تاريخ كبير في دعم المعارضة السورية فممكن تشوف إن الجولاني فرصة ليها لإعادة نفوذها في الملف السوري. طب إيه هو التصرف المحتمل من قطر؟ التصرف المحتمل هو دعم غير مباشر للجولاني لو قدم نفسه كقوة معتدلة ومحاولة التوسط بينه وبين الأطراف الدولية. طب إيه هو الموقف الدولي بالنسبة للجولاني؟ أولاً روسيا شايفة إن الجولاني عدو تقليدي لأنه قدر يقضي على النظام السوري واللي كان حليف قوي لروسيا ونقطة ارتكاز قوية لروسيا في الشرق الأوسط. طب إيه هو التصرف المحتمل بالنسبة لروسيا؟ التصرف المحتمل بالنسبة لروسيا عمل عمليات عسكرية ضد إدلب واستغلال وجوده كورقة تفاوض مع تركيا وأمريكا. طب إيه هو موقف الولايات المتحدة الأمريكية؟ الولايات المتحدة شايفة إن الجولاني بيمثل تهديد، لكنها ممكن تغير موقفها لو قدم نفسه كزعيم معتدل قادر على مواجهة النفوذ الروسي والإيراني. طب إيه هو التصرف المحتمل من الولايات المتحدة؟ الولايات المتحدة أعلنت بنفسها إن هي بتدرس رفع اسم هيئة تحرير الشام من قوائم الإرهاب، وممكن تستغل الجولاني كورقة ضغط على روسيا وإيران. أما بالنسبة لتركيا فتركيا شايفة في الجولاني شريك قوي لأنه بيسيطر على إدلب واللي هي بتقع في منطقة نفوذ تركي، وتركيا مش هتقبل أي تهديد من قوات سوريا الديمقراطية قصد أو من أي قوات معارضة تانية. طب إيه هو التصرف المحتمل من تركيا؟ التصرف المحتمل هو دعم الجولاني بشكل غير مباشر لتحقيق الاستقرار في إدلب والضغط عليه لجعله يتعاون مع القوات المدعومة من تركيا. أما بالنسبة لإسرائيل فإسرائيل بتراقب الجولاني بحذر، لكنها ممكن تشوف فيه فرصة لإضعاف النفوذ الإيراني في سوريا. طب إيه هو التصرف المحتمل من إسرائيل؟ التصرف المحتمل هو تجاهله لو ما كانش بيشكل تهديد مباشر عليها، والراجل يعني بسم الله ما شاء الله ما ضربش طلقة على إسرائيل حتى بعد ما دخلت واحتلت جبل الشيخ ووصلت إنها قربت من العاصمة دمشق والبعد كان بينها وبين العاصمة 10 دقايق بس. إسرائيل تتوغل في سوريا على عينك يا تاجر كما يقولون في العامية، والتركيبة الحاكمة الجديدة بحالة صمت مطبق. بيان واحد لم يصدر حتى الساعة للتنديد بخروق إسرائيل أو لتطمين السوريين بقدرتها على حماية الحدود السورية وعلى استعادة جل ما يريده السوريون اليوم، الأمن والأمان. فإذا إسرائيل توغلت عسكريا في جنوب سوريا إلى نحو 25 كيلومترا إلى الجنوب الغربي من العاصمة دمشق. تاني حاجة استغلال وجوده لإثارة الفوضى بين الأطراف المتصارعة، ومن مصلحة إسرائيل إن الفوضى تستمر على طول، لأن هي دلوقتي بتبرطع في سوريا بدون لا رابط ولا حسيب ولا رقيب،
ضربت كل الأهداف العسكرية البحرية والجوية ومخازن السلاح، ما خلتش بصراحة. يعني بسم الله ما شاء الله، كانت فرصة لإسرائيل إن هي تحتل جزء كبير من سوريا وتفرض أمر واقع على الوطن العربي كله. بدليل تساءل عن دور إسرائيل خلال مرحلة إسقاط الأسد وما سبقها، ولماذا لم نسمع بيانا واحدا حتى الساعة من الفصائل المسلحة أو التركيبة الحاكمة الجديدة يدين الخروق الإسرائيلية؟ هل في ترتيب معين سبق هذه الضربات؟ هل تخشى تخريب أي اتفاق مستقبلي مع إسرائيل، أو أن موضوع السيادة السورية كله لا يعنيها؟ كيف لم يصدر تعليق واحد على ما قاله رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو أن إسرائيل ستحتفظ بمرتفعات الجولان إلى الأبد؟ إن حسب التقارير الإخبارية الأخيرة، إسرائيل وسعت سيطرتها في منطقة هضبة الجولان مستغلا انهيار الوضع الأمني والسياسي في سوريا بعد سقوط نظام بشار الأسد. التحرك الإسرائيلي ركز بشكل مباشر على المناطق الحدودية اللي كانت بتعتبر جزء من المنطقة العازلة واللي بتشرف عليها قوات من الأمم المتحدة بموجب اتفاقية فض الاشتباك لسنة 1974. التقارير بتشير إن إسرائيل توغلت في مناطق قريبة من جبل الشيخ لعمق مسافة 25 كيلومتر، وبقى بينها وبين العاصمة دمشق مسافة 10 دقايق مش أكتر. والمناطق دي مناطق استراتيجية جدا، لأن هي بتطل على الحدود السورية الإسرائيلية اللبنانية الأردنية، واللي بيبقى فوقها بيقدر يراقب 4 دول. المناطق دي كانت تابعة لقوات حفظ السلام التابعة للأمم المتحدة، لكنها دلوقتي تحت السيطرة الإسرائيلية المباشرة. وإسرائيل بررت ده بأنه إجراء أمني استباقي لحماية حدودها بعد انهيار نظام الأسد. ورئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو وصف الخطوة بأنها فرصة لإعادة رسم حدود إسرائيل الشمالية في ظل غياب حكومة مركزية قوية في سوريا. اليوم يدرك الجميع الأهمية الهائلة لوجودنا على مرتفعات الجولان وليس عند سفحها. سيطرتنا على الجولان تضمن أمننا وسيادتنا. وبهذه المناسبة أود أن أشكر صديقي رئيس المنتخب دونالد ترامب على استجابته لطلبي بالاعتراف بسيادة إسرائيل على مرتفعات الجولان في عام 2019. يكتسب هذا الاعتراف التاريخي أهمية أكبر اليوم، وستكون مرتفعات الجولان جزءا لا يتجزأ من دولة إسرائيل إلى الأبد. طب إيه هي ردود الفعل الدولية على اللي عملته إسرائيل؟ مصر أدانت الخطوة الإسرائيلية ووصفتها بأنها اعتداء على السيادة السورية. الأمم المتحدة دعت إلى ضبط النفس وأكدت على احترام اتفاقية فض الاشتباك لسنة 1974. لكن إسرائيل بكل بجاحة أعلنت انتهاء الاتفاقية لأن مفيش حكومة في سوريا تضمن الأمن الإسرائيلي. أما روسيا وإيران فاعتبرت أن التحرك الإسرائيلي استفزاز مباشر بيهدد الاستقرار الإقليمي. طب إيه هي أهمية المناطق دي بالنسبة لإسرائيل؟ المناطق دي بتدي لإسرائيل تفوق عسكري وبتمنحها القدرة على مراقبة أي تحركات معادية جاية من سوريا أو من لبنان، وكمان قطعت الطريق بين إيران وبين لبنان واللي هو كان عن طريق سوريا. وبكده إسرائيل ضربت كل الأهداف الجوية والبحرية والأرضية ومخازن السلاح، جابت الجيش السوري على الأرض. وحسب التقارير لو احنا عايزين نعمر سوريا من جديد فعايزينها على الأقل من 500 مليار دولار لغاية تريليون دولار علشان بس ترجع لما قبل 2011. يعني سوريا اتدمرت تماما. الخطوة دي ممكن تفتح الباب أمام تصعيد عسكري جديد في المنطقة، خاصة بعد تزايد التوتر ما بين إسرائيل وإيران. طب إيه هو موقف الجولاني ناحية الدول العربية والأجنبية في الموضوع ده، وإيه هي الخيارات المتاحة أمامه؟ الخيار الأول التحالف مع تركيا، وده هيضمن له دعم عسكري وسياسي وهيخليه يفضل مسيطر على إدلب، لكن هيخسره أي فرصة للتعاون مع أمريكا أو روسيا. الخيار الثاني التقرب من أمريكا، وهو إنه يحاول يقنعهم إنه زعيم معتدل وبديل أفضل من قوات سوريا الديمقراطية، بس ده هيخليه في مواجهة مباشرة مع روسيا وتركيا. ثالث خيار وهو اللعب على كل الأطراف، وهو إنه يوازن ما بين تركيا وأمريكا وفي نفس الوقت يتجنب مواجهة روسيا، بس ده هيخليه في موقف صعب جدا لأنه مش هيقدر يرضي الجميع. طب ايه هي التحديات اللي بتواجهه؟ التحديات اللي بتواجهه انه مش هيقدر يفضل في المنطقة الرمادية لفترة طويلة، لازم يختار جانب، والاختيار ده
ممكن يكون بداية لمواجهة أكبر. لكن من الواضح إن الجولاني عمال يغازل أمريكا والدول الأوروبية وإسرائيل ويقدم تنازلات لكل الأطراف علشان يقدر يحقق هدفه وهو حكم سوريا. طب هذه الجماعات الموجودة اليوم أولويتها الهيمنة على الحكم، وليس كحماية سوريا ولا حماية أي شيء آخر. للأسف يعني لا نريد، بالتأكيد لا نريد لا الإخوان المسلمين ولا أي جماعات إسلامية لا تمثل كل السوريين ولا تمثل محور الاعتدال في المنطقة. إيه هو السيناريو المحتمل؟ السيناريو المحتمل الوحيد اللي مقبول للعقل هو تقسيم سوريا فعليا، فإدلب تحت سيطرة الجولان وتركيا، والشمال الشرقي تحت سيطرة قوات سوريا الديمقراطية وأمريكا، الساحل تحت سيطرة روسيا، وهضبة الجولان تحت سيطرة إسرائيل، وده هيخلي سوريا مقسمة لسنين طويلة. والسؤال دلوقتي، هل اللي حصل ده ممكن يكون الشرارة اللي هتعمل الحرب العالمية الثالثة والجزء النووي منها في سوريا؟ طب تعالوا معانا نفكر ايه هي الاسباب اللي ممكن تشعل الحرب العالمية الثالثة في سوريا. اول حاجة تصاعد التوتر بين روسيا وامريكا، ثاني حاجة الاشتباكات اللي ممكن تحصل بين القوات المدعومة من تركيا والقوات المدعومة من أمريكا اللي هي قوات سوريا الديمقراطية، وثالث حاجة وهو اشتباك مباشر ما بين إسرائيل وإيران. والموقع الجغرافي لسوريا في قلب الشرق الأوسط بيخليها نقطة انطلاق محتملة لصراع عالمي جديد. محمد الجولاني مش مجرد زعيم معارض، ده شخصية معقدة جمعت بين التطرف والطموح السياسي. هل هيقدر يتحول من زعيم ميليشيا لرئيس دولة، ولا دوره هيقتصر على إنه يبقى أداة في ايد قوة معينة ولاعب في لعبة اكبر منه بكتير؟ وهل هيقدر يختار الجانب اللي يحقق له مصلحته في حكم سوريا ويقدم التنازلات المطلوبة، ولا قرار واحد غلط منه هيكون هو الشرارة اللي هتشعل فتيل الحرب العالمية الثالثة في سوريا؟ الايام اللي جاية هي الوحيدة اللي تقدر تجاوب على الأسئلة دي. وبكده تكون انتهت حلقتنا النهاردة، أتمنى إنها تكون عجبتكم. مستنى أشوف آرائكم وتعليقاتكم، وما تنسوش تدعمونا بلايك وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. كان معكم دكتور أحمد عمر من قناتكم حكايات عمر. أشوفكم على خير، سلام.